السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم بخير؟ المهم خارجه نتقدى، خرجت بوحدي. الصراحة الدنيا خاوية وما كاينش اللي زعما كيهضر معاك ولا شي حاجة وصافي. المهم حاضر التليفون بحال هكا حيت كاين واحد الشمس وكنحشم نهز الكاميرا وانا غادا بوحدي، فهمتي؟ عرفتي حشمانه، والله الا حشمانه. سوبر ماركت كاين غير حدايا، نتقدى شي حاجة حيت عندي صاحبتي مغربية شرب معايا دوز الاتاي وصافي. هيا اختي كملت وخرجت وتقديت وجيت، دابا غادا لداري. نتوما الناس ملي خرجت تقديت وجيت كتبان لي واحد الطوموبيله كبيرة، زعما راه غتكون بانت لكم في الفيديو، وانا كنت كومونديت على هاد ستيبور اللي قلت لكم ما لقيتهاش البارح، كومونديت على البارح وشاروخان زاد من الفلوس من امازون باش جابوها لي دابا. ودابا غنحل اختي ونشوفوا واش هي اللي بغيت ولا لا. المهم دابا كنقادو فيها، جات على هاد الشكل، كتجي مفصلة وانت كتقاديها بوحدك. انا ما عرفت، تعيطنا على المساعد. थोडो माप्यो मसिन खराब रहेछ मसिन। लिएन आएको 2:30 बजे टिपिँदैन। كتجي على هاد الشكل، حنا يلاه صايبناها صافي. هنايا كتفضاو، هنا كتشعليه اختي، هنايا كتشونجي. صراحة زوينة، كنت باغا انا هادي الصراحة، ديك اللي كانت زيت في المغرب غير وحده عادية بالبلوتوث وكلشي، ولكن عادية صافي. هادي ال télécommande ديالها هانتوما كي كتشوفوا. ايوا صافي اختي، الله وين ولا تبقاي دوري كتقلبي. والله الا قلبت على البارح جابوا لي اليوم في الصباح. المهم البنات، ديك البنت المغربية اللي جاية عندي صراحة تعطلات بزاف، جات حتى غتجي عندي بحال حتى 7 ولا 8 ديال العشية. انا كنت وجدت هذا الشيء ومع الفرحة راكم عارفين، واخا ما درت شي حاجة اللي كثيرة، ولكن غير داكشي اللي موجود عندي حطيت هذا الشيء. نتوما اختي سلو فرماج داكشي ديال المغرب، صايبت لها مسيمنات صافي. ايوا صافي هادشي اللي كنوجد دابا نستفو في الطابله، غير ما جاتش ونجلس معاها شوية صافي نستف هادشي في الطابله. نبقى نوض غادا الكوزينة وخارجه وغادا صافي. برا ديال الاتاي باقا ما عمرتوش حتى تجي ونعمرو ان شاء الله. ايوا صافي هادشي اللي كاين، هذا هو اللي قلت لك عليه، هذا هو اللي قلت المذاق ديالو بحال املو، عرفتو المذاق ديالو فن، ماشي بحال كتاكلي في الشوكولاط ولا كيكهام ولا شي حاجة، عرفتو واعر حتى هو حطيتو. ايوا صافي هادشي اللي كاين. الظلام دابا خرجنا نتلاقاو ليهم حيت ما عرفوش اين résidence كاينين حنايا. كاين هاد ال résidence اللي ساكنين حنايا، وكاين هذا en face معانا، وكاين واحد اخر من الجهة الاخرى، يعني ارقام فهمتوا. ها هي صافي، ها هي جات. اختي مرحبا بك عندي، راه كتبانش في اليوتيوب. بارك الله فيك. المهم راه ما بغات تاكل والو. قولي اختي، قولي لك مسيمن. شكرا، بارك الله فيك. مرحبا بك، والله الا مرحبا بك اختي. مرحبا بك الخير. المهم البنات صاحبتي مسكينه مشات صافي، وانا جالسة كنجمع في هذيك الطباسه، كنتحتو ونسينا الماكلة وما كلاتش مسكينه صافي. حيدت سلو درتو في السوبيره ديالو. ايوا هنا هادي فيها مادلينات اللي كنت حطيت قبيلة، درتهم في هاد الميكه هادي نبقى نفطر بيهم ولا صافي نسمن. وهادي الحلوات اللي حتى هما. ايوا صافي. وهادي فيها ديك واحد الحلوة ديال الهند زوينة، مع كتخشافو ما كدوب، والله الا زوينة. ايوا صافي ان شاء الله حتى تجي عندي ملي نبغي ندير كسكسو ولا رفيسه. قلت لها فيما نبغيو نديرو شي اكله مغربية نتشهاو شي حاجة، قلت لها جي عندي ونطيبو بجوج. قلت لها وحده تزعم زعما وحده، وقلت لها نخرجوا انا وياك. بنت ظريفة وتبارك الله عليها، ما شاء الله عليها زعما، متوله، واحد البنت متوله ودرويشه، وراجلها تا هو درويش، الله يعمرها دار، الله يخليهم لبعضياتهم، الله يكمل عليها ان شاء الله بزواجها. يلاه تزوجوا دابا شي 6 شهور باش جات. ايوا اختي هادشي اللي كاين دابا كنجمع في هاد الشيء، بغيت نغسل المواعن. ايوا صافي هادشي اللي كاين. جابت لي هاد الحلوة هادي كوكيز، عرفتو زوينة، كتعجبني، جابوها لي وجابوا لي هاد الكيك. شوفوا مسكينه الناس اللي فيهم الصواب، شوفوا المغربيات الله تعالى، شوفوا جابت لي هادي مع الاحتياج، بقيت كنتحتو انا وياها. وعرفتو اول مرة زعما نتلاقى مع شي مغربية في الهند، الصراحة ما بقينا ديناها في الماكلة لا في حتى شي حاجة، بقينا غير كنتحتو. ان شاء الله المرة الجاية نخرج انا وياها وتجي عندي ونصايب انا وياها كسكسو، نصايب اختي الرفيسه والحريره والطاجين والبسطيله، اي حاجة اختي نصايبوها ديال المغرب. عرفتي. ديك اللمسة ديال الصوت المغربي واللهجه المغربية في الدار عاد ترى علام. صباح النور، صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم يلا فقت دابا شي 9:30. صوناو لي حيت جابوا لي داك كنت كومونديت على الرموش ديال شفرة شفره، صافي حيت ما كاينينش في الهند، ما تلقاهم زعما عند مول الماكياج ولا شي حاجه، داكشي علاش كنت قدا غير من امازون كتجيني حسن. صافي دابا كنتسنى فيهم يجيو حيت صوناو ليا قالوا لي زعما حنا راه في ال résidence، غير اينا زعما انت اينا الرقم ديال الدار. ايوا صافي عطاهم الراجل الرقم ديال الدار وكذا، كنتسنى فيهم يجيو. اختي كل نهار كتجيني. اليوم واصلاني هاد الشفران ومعاهم النتاف ديالهم، وغدا عاد توصلني الكولا، بعد غدا غيوصلني الكسكسو. من دائما كتوصلني حاجه، ولكن زوينة الصراحه، ما كيتعطلوش عليك. المهم ها هي يلاه وصلاتني، بقيت كنتسنى واحد ساعة ونص تصونينا ليهم عاد جاو، يلاه وصلاتني. صافي دابا نوجد غير راجلي الفطور صافي ونشوف هادشي واش هو اللي كنت باغا ولا. المهم نشوفو ونشارك معاكم. المهم البنات راه كتجي على هاد الشكل هذا، حيت هاد الشفران ديال شفرة شفرة ما كاينينش هكا في الهند، تلقايهم زعما موجودين في المحل ديال الماكياج ولا شي حاجه، نهائيا ما تلقايهاش. عرفتي شحال قلبت عليهم، ولكن صافي هادو حسن، هادو زوينين بزاف كاع. حتى هو كيجيبو، ولكن حتى هو بوحدو ماشي مع الشفران. هادو كيجيو على هاد الشكل هذا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. بقي دابا خاصني غير الكولا، غادي حتى الغدا ان شاء الله صافي ونركبهم. ملي كديري شفران الصراحة كيبانو عينيك وكتهناي من داك الماسكارا وداك الشيء. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. غدا اختي الكولا، بعد غدا اختي كسكسو، بعد غدا اختي جايني شامبو اللي كنبغي. ايوا اختي هادشي اللي كاين. المهم ما كيتعطلوش عليك، وقد ما زدتي الفلوس مزيان كيجيبوهم لك في اقرب وقت. الدنيا خاوية اليوم، اصلا دائما الدنيا كتكون بحال هكا خاويه. دابا راه شي 2 ديال النهار. شوف هذه كنت صبنتها حيت ملي عندي داك المشكل ديال ال clim، قلت لكم كتقطر ليا في البيت وبقات كتقطر هنايا وحنايا ما شفناهاش في الاول. صافي وراكم عارفين هذاك الماء ملي كيبقى كتبقى فيه بحال الريحة خايبه، فهمتوا؟ صافي داكشي علاش عاود صبنتها ودابا صافي ونشرتها، ودابا راه نشفيها اختي، غنمشي نرجع لبلاصتها. اليوم غيجيكم الفيديو باسل باسل باسل، عرفتوا علاش؟ ما عندي ما يدير، جالسة غير في الدار، ما عندي لا شقه لا والو، ما خرجت ما حتى شي حاجه، ولكن قلت خاصني ضروري نحط لكم شي فيديو اليوم. شاركت معكم داك فاش جات عندي صاحبتي ما نقدرش نشارك معكم اي حاجة حيت راجلها ما كيبغيش يبان وما كيخليش مراتو تبان في اليوتيوب، يعني ما نقدرش نصور وداك الشيء. وصافي كنا جالسين، داكشي علاش ما شاركت معكم غير اشنو حطيت وهادي وهادي وهادي. كنتمنى انها ترجع عندي مرة اخرى، واخا وعدتني باش ترجع عندي. انا كنشوف عارفه كتفرجي فيا زعما. دايرة معاها باش تجي تاكل معايا كسكسو، حيت اول مرة غنجرب كسكسو هنايا، كنت كومونديت عليه من امازون، غادي يجيني ان شاء الله بعد غدا صافي وتجي عندي ان شاء الله، مرحبا بها. طيب انا راه فرحات عليا تجي عندي اختي، تجي عندي، ما تبقايش تجي عندي مع ديك الوقيته. جات عندي مسكينه حتى العشية، حتى تغدات وكملات صافي عاد جات عندي. قلت لها لا جي عندي بالنهار، قلت لها ندوزو انا وياك النهار، تغداي معايا ونديرو انا وياك ال goûter ونتعشاو، قلت لها وباتي عندي، قلت لها ماشي مهم. اليوم عندنا اكتئاب في الدار انا وشاروخان، ما حيت اليوم ذكرى الوفاة ديال الام ديالو، وكان خاصو يمشي يحضر ليها فهمتوا، ولكن ما مشاش حيت ما قدرش يخليني انا بوحدي. قلت لي ماشي مشكل انا نبقى هنايا، قلت لي 3 ايام 4 ايام، قلت لي ماشي مشكل زعما راه ولا هكا التليفون تصوني لي appel vidéo. غادي كي قلت لي كنهضر مع دارنا، قلت لي هنايا هاد ال résidence زعما امينه ماشي، قلت لي هو حتى بغيت نخرج نتقدى، قلت لي ما كاينش اللي كيهضر معايا، قلت لي انا مالي ما كنخرج بوحدي زعما كنخرج حدايا سوبر ماركت، حدايا مول الخضرة، حدايا كلشي، يعني ما عندوش يخاف عليا، فهمت؟ هو اصلا بحال ولا باغيني نعتمد على راسي، كنبغي نمشي نتقدى كيقول لي سيري، كيخليني زعما صافي. جات دابا قال لي لا ما نقدرش، قال لي حيت هي مو ماتت في جودبور وخاصهم يديروا لها ديك الصدقة في جودبور ماشي هنايا في احمد اباد، والوقت ما بين جودبور واحمد اباد ديال الطريق راه شي 7 السوايع ديال الطوموبيل. الطيارة ساعة ونص. ما مشاش، قال لك لا، ما خاصنيش نخليك بوحدك، وانا غنمشي تما 3 ايام ولا 4 ايام وانت غتبقاي هنايا. قال لي وانا نبقى مشطون عليك، وقال لي وانت برانيه هنا وهذه، ولكن ما عارفين ديك الهضرة. المشكل قلت لي يكون حيت هو كيصحابني انا ما نبغيش نمشي معاه لجودبور. قلت لي ماشي مشكل نمشي معاه، قلت لي تما كاينه دارنا، كاينين حوايجي، زعما كاينين مواعني، كاينه ماكلتي مخليه ماكله بحال ال fromage casher هكا اللي عندهم la date طويلة كنخلي تما في هذيك المدينة حيت كنمشي لها. صافي قال لي واخا نديك لجودبور، قال لي ونحطك في الدار. قال لي راه الصداقة راه ما دايريناش، راه دايرينها بعيد على جودبور بحال في عروبيه، فهمتوا؟ هو خاصو ملي يمشي خاص خوه مثلا وراجل اختو، العائلة ديالو، ما كيمشيوش العيالات غير الرجاله، خاصهم يدوروا على الفيلاجات اللي تما، دوك الناس اللي فقراء وما عندهمش، كيعطيوهم الماكله، كيطيبوا ليهم وكيعطيوهم الفلوس، فهمتوا؟ كيتقداو ليهم. ديك هي الصدقة اللي عندهم. هما كتبقى 4 ايام حتى ل5 ايام على حسب. صافي هو قال لي واخا زعما نديك، راه ما نقدرش نخليك بوحدك في الدار. قال لي واخا نمشي تما ما نقدرش نخليك بوحدك في الدار. قال لي نبقى ندور وهكا، وقال لي خاصنا نبقاو غادي، قال لي بحال ديك الرحال، فهمتوا؟ كيرحلوا من ال village ل village، هذيك هي الصدقة عندهم هما. صافي داكشي علاش بحال تفكر الام ديالو وجبت تصاورها وراكم عارفين، وبقات فيه بحال كيقول لي راه بحال هاد النهار ماتت، وبدا كيعاود ليا وقال لي الصراحه، قال لي كنت وحشة حيت ماما هي يلاه ماتت دابا عام. صافي داكشي علاش ما مشاش. ايوا اختي هادشي اللي كاين. انا الصراحة ما بيدي ما حتى شي حاجه، زعما هو اللي ما بغاش يخليني بوحدي، اما انا عندي عادي. صافي حيت هادي زعما راه ذكرى الوفاة ديال الام ديالو راه ماشي شي حاجة اللي عاديه. هما دابا كيصونيو لي خوه، كيصوني لي appel vidéo، راه لاحظتوا بانا ما كاينش، وما كاينش كانوباي، كانوباي كان غير البارح ومشى اليوم في الصباح. ما كاين حتى شي واحد، صافي غير المساعدين هما اللي تكلفوا بكل شيء. ومشى خوه حيت خوه اصلا يعني كيكون تما بزاف اكثر من احمد اباد. مشى راجل اختو، راجل سالي حتى هو مشى اليوم. كلشي مشاو، كلهم مشاو الا هذا. ودابا المشكل دابا باش انا تقولوا لي وعلاش انت زعما ما تبقايش مع اختو ولا هذه، اختو خدامه كتدخل من الصباح كتخرج حتى الليل، واصلا هما ما عندهمش القضية ديال حكا جي عندي ونسيني ولا نمشي عندك، وما عندهمش داك الشيء. صافي هادشي اللي كاين. داكشي علاش عندي الملل وما عنديش الشقا، وبغيت نشقى غنشقى باش نتلف الوقت، والو والله ما كاينش شقا. هاد الحوايج اللي حيت غادا نطويهم، ماشي بزاف، غادا نطويهم ونستفهم في بلايصهم. اليوم ما صابحه لا نفطر لا نتغدى، الشهية ما كايناش. هو فطار الصراحه، هو فطار وغادي يتغدى دابا، وانا ما عندي ما يدار. نشوف الا بغا نخرجوا هكا في العشية يبرد الحال نخرجوا، ما بغاش. من البارح واليوم اقسم لكم بالله ما خرجش من الدار والو. بغيت هو يخرج يضربوا شوية برد، والو كاع ما خرج. يومين دابا ما كيخرجش من الدار، ما كيمشيش للخدمه، ما حتى شي حاجه. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. شي كتقولوا لي في les commentaires ما تبقايش تخرجي زعما بوحدك الهند وكذا وهادي وهادي وهادي. الصراحة انا ساكنة في الهند دابا عام بالضبط، ساكنة في الهند، ما عمرني ما شفت شي حاجة خايبة من هاد الناس. الحمد لله ناس دراوش، غاديين غير بجنب الحيط، ما كيديوهاش فيك. خرجتوا لي البنات. خليكم دابا، سمحوا لي طولت عليكم الهضره. نتلاقاو فيديو واحد اخر ان شاء الله جديد. وشكرا بزاف les commentaires ديالكم الزوينين، وشكرا للقلب ديالكم الزوين والتعامل ديالكم، وكنبغيكم بزاف. الله يسهل عليكم ان شاء الله في حياتكم، اللي كيتمنى شي حاجة الله يحققها ليه، والله يخلي لكم والديكم، واللي ميتين ليه والديه الله يرحمهم، الله يرحمهم ليكم. وصافي هادشي اللي كاين. بوسه كبيرة لكم دائما، bye bye.